أهلا بكم معنا جميعا. نتوجه طبعا للشعراء ونريد يعني أن نرى صورة لطقوس الزواج الفلسطيني. بدأنا اليوم بالخطبة نعم، الفلسطينية، كذلك المعطاء. نعم، الآن العرس الفلسطيني. كيف تبدأ بالعرس الفلسطيني؟ طقوس العرس الفلسطيني، طبعا نحن اينما حللنا وارتحلنا نحمل معانا تراثنا الفلسطيني الذي الحمد هو لله. جزء من حروف هويتنا الوطنيه. ومن طقوس العرس الفلسطيني بعد الطلبه نبدا في حنه العريس او ليله جبل الحنه. وحتى ان نختصر، نتمنى على اخونا ابو العبد انه يقدم لنا اخوي محمد العراني، بدنا نسمع منك اغنيه من اغاني الحنه الفلسطيني. سب العيون وما أديده يحنون، سب العيون وما أديده يحنون، سب العيون وما أديده يحنون، سب العيون وما أديده يحنون. عريسي شبه القمر واهله يحيطون، وعريسي شبه القمر واهله يحيطون، سب العيون وما أديده يحنون، سب العيون وما أديده يحنون، سب العيون وما أديده يحنيها، سب العيون وما أديده يحنيها، سب العيون وما أديده يحنون، سب العيون وما أديده يحنون. يم العريس اجينا الفرح نهنيها، يم العريس اجينا الفرح نهنيها، سب العيون وما أديده يحنون، سب العيون وما أديده يحنون. شكرا يا جماعة. طبعا بعد حنة العريس نبدأ بزيانة العريس. ثاني يوم بكون فينا زيانة العريس، وزيانة العريس هي حلاقة العريس وحمام العريس وتجهيز العريس للزفاف. ونطلب من أخونا عبد الله أنه يغني لنا أغنية لها علاقة في زيانة العريس. إيه وحلك يا حلاك بالموس الذهب، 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 وحلك للعريس عنوان الأداب، وحلك للعريس عنوان الأداب، وحلك يا حلاك بالموس الذهب، وحلك يا حلاك بالموس الذهب، ايوه حلك يا حلاك بالموس الفضه، وحلك يا حلاك بالموس الفضه، وحلك يا حلاك بالموس الفضه، وحلك يا حلاك بالموس الفضه، ايوه حلك للعريس تبي ويرضى، وحلك للعريس تبي ويرضى، وحلك يا حلاك بالموس الفضه، وحلك يا حلاك بالموس الفضه، ايوه حلك يا حلاك بالموس الياقوت، وحلك يا حلاك بالموس الياقوت، وحلك يا حلاك بالموس الياقوت، وحلك يا حلاك بالموس الياقوت، ايوه حلك للعريس تعاد ويموت، وحلك للعريس تعاد ويموت، اي بعد الزيانه يا نطلع فرادي، وبعد الزيانه يا بنطلع فرادي. طبعا بعد الزياني بنروح نجيب العروس. تفضل يا ابو العبد. تفضل جيب العروس. اوف اوف اوف، بنت الاماره تودعت من اهلها، بنت الاماره تودعت من اهلها، بنت الاماره تودعت من اهلها، بنت الأمارة تودعت من أهلها، حلات وجوه الخير واجت لأجليها، حلات وجوه الخير واجت لأجليها، بنت الأمارة تودعت من أهلها،
بنت الأمارة تودعت من أهلها. بدت بسم الله العزيز الواحد الحي الديان يا على لي يا مالي، ثم نصلي على النبي ع سيدي طه العدنان يا على لي يا مالي. يا متهلا ويا مرحبا قد هلوا لعلنا الضفان يا حلالي يا مالي. أهل الكرام والكرم بيظلوا بالدير عنوان يا حلالي يا مالي. غني حدا برقة ندى مثلك ولا شفنا حدا، يا نعم من فيك اقتدى فنان يا ونعم الفنان يا حلالي يا مالي. غني حدا وغني زجل منه القصيد المرتجل، شو ما بتقول احنا اجل بنقول لك فيها الميدان يا حلالي يا مالي. حتى اعزز موقعي وحتى اعزز منبعي، عبد الله غنيها معي واعطيني الحانك كمان يا حلالي يا مالي. اجينا تننضم حدا بين الخبر والمبتدا، وغنينا وطربنا الودا وسهولنا نحن وديان يا حلالي يا مالي. عراني غني لي كلي يا شاعرنا بالتجلي، يا دموعي ع بعدها اللي ايقظ ضحايات تعبان يا حلالي يا مالي. نحنا أربعة زجالين جينا نمثل فلسطين على العربي متحدين اثنين ونغني الألحان يا حلالي يا مالي. وتمت الفراح بالهنا والسلام، تمت الفراح بالهنا والسلام، تمت الفراح بالهنا والسلام، تمت الفراح بالهنا والسلام. نشكر الله على حسن الختام، نشكر الله على حسن الختام، نشكر الله على حسن الختام، نشكر الله على حسن الختام. شكرا. الله حيو. يعطيكم العافيه، لان اصلا كان العرسان اليوم ناقص العرسيان والاجواء وندخل هالعادات والتقاليد. يعني اغلب الاعراس بتكون موجوده بهذا